واحد السلام عليكم خوتي. كتبانو ليا هما هادوك. شوف المهم شوف دير شي حاجة على كرشك ولا شي حاجة راه غتفرى عليك بالضحك، والله تتفرى عليك بالضحك. هو كنهضر معاك ولا شوف المهم تهبل لك بالضحك. يلا خليك معايا وترجل حزم على كرشك. يلا دوز. المهم اخوتي هذا واغل عليه شي حاجة. هدايا تعشى بشي حاجة قاصحة يا سترتي يدلعها. وعك الرب عليك بكالو بالضحك. شوف عاوتاني هذا الاخر. هذا ديمارة، هذا ديمارة، هذا خونا عرفتي. خونا مكسل عرفتي يجي يموت. طلع في عقبة تروازيام موت عنده مزيان. عرفتي اخوتي، عرفتي اخوتي هذا 100 في الألف. هذا 100 في الألف. صرتي اللي صار وحق الله. قسم بالله وكا كان عاس حدا شي واحد الا ما كلاه. اخوتي بنادم كيناس ولا با يا خوتي وحق الله العظيم كتجبر شي حاجة عرفتي لا إرادة المجتمع. هذا اللي حمق لنا بويني والله يا داير كيموني نيكس. بالرب يا داير كيموني نيكس اخوتي. خليك. المهم خوتي شكرا لكم. ضحكنا شويه فاجينا على القليب شويه ما كاين ما يدار. بقيت طالع كنقلب قلت اللهم نضحكوا شويه والاخر. شكرا لكم. اللي كان عمرو شاف هاد القناه ما ينساش ينزل لتحت وتابونا معنا وما ينساش يدير لنا شي كومونتير وشي جيم. شكرا لكم. بويس عليكم.